اهلا بيكم في فيديو جديد على قناة توب 5. واللي اول مرة يشوفنا، احنا قناة متخصصة في ترشيحات الافلام والمسلسلات. اشترك فيها وفعل الجرس واستنى كل جديد. نيجي بقى للحلقة الاسبوعية المفضلة الى قلبي، افلام الانيميشن. كنا بدأنا مع بعض سلسلة افضل 5 افلام انيميشن في التاريخ، ونزلنا الجزء الاول منها والجزء التاني، هتلاقوها عندكم في الكومنتات تحت. النهاردة بقى معادنا مع الجزء الثالث من افضل 5 افلام انيميشن في التاريخ. اخترنا لكم المرة دي افلام جديدة مع فيلم كلاسيكي، وهو ده اللي هنعمله معانا في الاجزاء اللي جاية. بس متأكد ان حلقة النهاردة هتعجبكم جدا، لان كل فيلم فعلا احسن من الفيلم اللي قبله. ولو عندكم ترشيحات او اقتراحات تانية اكتبوها لنا في الكومنتات عشان تنزل معانا في الجزء الرابع. ويلا بينا نبدأ. في المركز الخامس، وبناء على طلب مستشار افلام الانيميشن بالنسبه لي الاستاذ سينو، النهارده الفيلم اللي عندنا هو سلسله افلام سونيك. الجزء الاول منه نزل سنه 2020، والجزء الثاني نزل سنه 2022. الجزء الاول بيحكي عن سونيك، وهو قنفذ ازرق صغير بيجري بسرعه بتفوق سرعه الصوت، اللي سابوه على كوكب الارض بالغلط، ففضل يعيش تحت الارض لمده 10 سنين في حياه سريه جدا في مدينه جرين هيلز. بس هو زهق جدا من الوحدة، وكان نفسه يكون ليه صداقات. عشان كده في يوم وهو بيلعب لعبة البيسبول لوحده، وهو بيجري بسرعة رهيبة عشان يقدر يلحق الكرة، اتسبب في ماس كهربي. بس الماس ده عمل قطع الكهرباء عن شمال غرب المحيط الهادي كله، عشان بعدها تستعين وزارة الدفاع الأمريكية بالدكتور روبوتنيك، اللي هو إجمان عالم الروبوتات، عشان يعرف السر ورا قطع الكهرباء ده، عشان تبدأ بعدها حكايات هتبقى صعبة جدا على سونيك. الجزء التاني نزل في 2022، بيكمل احداث الجزء الاول، بس مش هقدر اقول تفاصيله عشان ما احرقش الجزء الاول ولا الجزء التاني. بس في الاخر الفيلمين دول حلوين جدا، واللي لسه ما شافهمش يدخل يشوفهم. فيلم من انتاج بيكسار لسنة 2021، بتدور احداثه في سنة 1959 في السواحل الايطالية. بيحكي عن لوكا، وده وحش بحر صغير خجول جدا. باباه ومامته دايما خايفين عليه لحسن حد من البشر يصطاده، عشان كده منعوه تماما انه يقرب من سطح المية. لكن كعادة اي طفل، باباه ومامته بيقولوا له حاجة لازم يجي من وراهم ويجرب ويعرف ايه اللي هيحصل يعني لو قرب من سطح المية. عشان يقابل لوكا، ألبرتو ده وحش بحر صغير عايش لوحده على السطح. شجع ألبرتو لوكا ان هم يطلعوا بره السواحل ويعدوا المحيط، وقال له سر خطير ما كانش يعرفه، ان وحش البحر لما بيخرج من المحيط ويكون ناشف بيتحول لإنسان، وما بيرجعش تاني وحش بحر إلا لما يكون مبلول. عشان يوافق لوكا يجرب السر ده مع ألبرتو. بس يا ترى إيه اللي هيحصل لهم؟ ده اللي هتشوفه في أحداث الفيلم. فيلم من إنتاج نتفليكس لسنة 2021، ومن أجمل الأفلام الأنيميشن اللي عملتها نتفليكس. فيلم أكشن كوميدي بتدور أحداثه حوالين عيلة عادية جدا محبة للطبيعة، بتلاقي نفسها قدام تحدي رهيب، هو إنقاذ العالم من نهايته بقى على مين؟ على إيد الآليين اللي هم صناع الآلات. كل ده بدأ بعد ما اتقابلت بنتهم كيت ميتشل المخرجة المبدعة في مدرسة تعليم السينما اللي كانت بتحلم إنها تدخلها من وهي صغيرة، عشان يصر باباها المحب جدا للطبيعة إنه ياخد العيلة كلها في رحلة بالعربية عشان يوصلوها للمدرسة في أول يوم. بس الأمور مش بتمشي زي ما باباها عايزها. رايحين يستمتعوا بتوصيلها بالمدرسة في أول يوم، بيلاقي نفسهم قدام قوة رهيبة من الآلات بتقضي على البشر. يا ترى بقى هيعملوا إيه؟ ده اللي هتشوفه في أحداث الفيلم الروعة ده. واحد من أجمل أفلام الأنيميشن اللي اتعملت في 2023، واللي أكيد هينافس على جوائز كتيرة أوي السنة دي بالنسبة للرسوم المتحركة، لأن صناع الفيلم قدروا يصنعوا عالم جديد سموه الإليمنتال. الإليمنتال ده عبارة عن عناصر الطبيعة المختلفة زي المية والنار والهواء والأرض. وصناع الفيلم بيناقشوا في الفيلم ده العنصرية، رغم إنه فيلم أنيميشن بس الصراحة حلو جدا. بيحكي الفيلم عن أسرة الفتاة النارية أمبر اللي بتمثل الأسرة المهاجرة، والشاب المائي الغني وايد اللي بيمثل الثروة، اللي بيتعرفوا على بعض بعد ما أمبر العصبية فقدت أعصابها وتسببت في أعطال في السباكة بتهدد مدينة العناصر كلها. عشان يجي بعد كده وايد ويساعدها إن المحل بتاعها ما يتقفلش من إدارة المدينة. بتنشأ بينهم صداقة قوية جدا بين وايد الثري وأمبر المهاجرة، اللي هتشوف علاقتهم بعد كده هتتطور لإيه في أحداث الفيلم الروعة ده.
الفيلم الكلاسيكي اللي معانا النهاردة واللي هيكون معانا دايما في كل جزء من أجزاء حلقتنا هو فيلم من إنتاج 2019 اللي بيحكي عن وودي وفريقه اللي خلاص بقوا من ضمن ألعاب الطفلة بوني، بيكتشفوا ظهور لعبة جديدة في حياة بوني وهي الشوكة فوركي اللي بتعترض أصلا على كونها لعبة ودايما بتحاول تهرب، وبيحاول وودي وأصحابه دايما إنهم يرجعوها لبوني. وفي أثناء هروب فوركي المتكرر بيقابل وودي بو اللي بتقنعه إنه يروح معاها مدينة الألعاب اللي مليانة أطفال بيلعبوا طول اليوم، عشان يلاقي وودي نفسه في حيرة كبيرة قوي. يا ترى يروح مدينة الألعاب ويكتشف عالم جديد ولا يرجع هو وفوركي لبوني؟ ايه اللي هيحصل؟ ده اللي هتشوفه في أحداث الفيلم. لو ترشيحاتنا عجبتكم اعمل لايك للفيديو واكتب لنا رأيك في الكومنتات، ولو لسه مش مشترك في القناة اشترك وفعل الجرس واستنى كل جديد. خلص الكلام، سلام.